سقى الغيث مرقاب تعليت فيه عصير، وشفت الديار اللي هجرنا منازلها، تغربت عنها لا ملالة ولا تقصير، ظروف الحياة اللي حدثنا مشاكلها. تغربت من قبل أعرف الهم والتفكير، ولا جيت حتى طاعة النفس عاذلها. عرفت المنازل لو لحق بعضها تغيير، وظليت لين الشمس غابت مقابلها، على ذكريات كأنها شاشة التصوير أشاهد بها قصة حياتي من أولها. تذكرت يوم إن العرب ياردون البير وهم في رجا نوض البروق ومخايلها. تذكرت يوم العيد واللعب والتعشير ولبسي ثياب كانت أمي تفصلها، وجيراننا اللي عايدونا وكانوا غير شدت ضعاينهم عيني تخايلها. تذكرت ذيك الكلمة اللي لها تأثير تسلط على الخمس الحواس وتعطلها، اللي قالها من قالها صابني تخدير، ولو تسألوني قلت ماني بقايلها. سنين مضت لا خوف منها ولا تحذير، كما الحلم للي عاشها ويتأملها، قبل لا تجينا لا حضارة ولا تطوير، قبل لا تفرقنا الحياة ومشاغلها. وفكرت واللي فنوا ما أخذوا قطمير يكون الثياب اللي جثثهم بداخلها، وعودت أقول إن كان ما خان التعبير حياة وراها الموت معروف حاصلها. ترى مالك اللي تذخره من نصيب الغير، ولا تستفيد إلا هموم تحملها، فلا تذخر إلا طاعة الله وفعل الخير، هي اللي تقدمها وقبلك تحصلها. تعشى فتاة الخبز ولا سنام بعير، مصيرك تواجه للنهاية وتصلها. على قولة أصحاب البلد كل فطير وطير، ورزقك على اللي كل رزاق كافلها، توكل عليه ويرزقك مثل رزق الطير، هموم حملها الناس ما هو بحاملها. مع أول شعاع النور كل الطيور تطير، ولا تضوي إلا زادها في حواصلها، وفيها لنا عبرة فيها لنا تذكير، تخلي لبيب العقل يقعد يحللها. خسارة ضياع العمر في قلة التدبير، تجمل بروحك لين ربك يجملها.